أزول الفرح ذا تغير غير نستاقي تيكلت نظامي وكني عاون داويغ la recette تجدط la recette بوساقي زغير سفلات سوايم ماشي تجدط مبغاو la méthode النظام. ان شاء الله يا ربي كنت تعجب كمية la vidéo ما تقرا تثارا كان ونثي شويه خمسي j'aime جديده commentaire. ان شاء الله يا ربي تسفيدي وتاوي من الفايده. احلى سلام، احلى تحيه لاحلى احباء. اليوم كولا جاتكم بوصفه الكسره، كسرة رخساس ولا رخسيس ما على باليش كيفاش تقولوا لها، كل نهار كيفاش نكتبها. donc جبتها لكم بطريقه جديده بصح حتى للقلب ومقرمشه، تقول كاطو، والله العظيم تقول كاطو. donc ننصحكم تسيوها، ان شاء الله يا ربي تعجبكم. la recette بوساكي حوايج غاورين نخمع la semoule ني تايماس تاورني غايماس ريغا شويه نسانوج شويه الملح خمع الفالي bol بولني نشربها مكي كنتظر كولا مكي les mesures تخدم سيوس الكيل كان يخدمها ستينا نشربها ريغا ستغنجيت الملح كل الكيلة شويه نسكر ثاغنجيت تمشطوح كاع تمثوت رني غاس الفارينة خاطر باش يوكني غتميي خاطر أولا يمس يتحرشو شويه باش يدفع اشكيت وين يبغانا تيخمسو ورنا لقا غدفع ملي كاطو كثر. voilà ذاكي ثورا تجمع موك les ingrédients كاس شويه الزيت خلطه الزيت وزمورك زيت نصونغو ابات تجمع مسومان normal. هنايا حبيباتي حكمت سميد المتوسط، الا حبيتو تستخدموا سميد رقيق normal. درت له شويه سانوج من كل كيله، كيله تاع الشرب هذيك ال bol تاع الشربه هذيك الكيله ترفد ملعقه صغيره ملح كل كيله. زدت لها شويه فرينه وسمو خلطت ما بين زيت الزيتون وزيت المائده، شويه ملح، قلت الملح، شويه سكر، ملعقه صغيره خميره الخبز. ما نسحقوش تطلع شغل، نسحقوها تقرمش وتكون طريه من الداخل. هذاك اسمو الخميره تعاونها باش تكون طريه من الداخل. بعد نجمعوها كما كنت تشوفوا بالماء، تكون قاصحه شويه ما تكونش جاريه خاطرش نسحقو نعجنوها من بعد ونزيدو لها مكون. donc لازم تكون هكذا قسمه تجمعوها برك، ما تكونش قاصحه بزاف ما تكونش طريه بزاف. voilà ذاك ما تتجمع وتجي تقورات وتجي تيقاق ثميح normal كان parce que تلا الحاجه غاتنار ايوا كني غاتنسيقاق و غاتتقرمش سميس الكسرانه نا اغروم النا كنا نقرا اغروم المارو كل الجهه كيسقى. donc هذا تيدي les commentaires كل يوم كيسيقا كيكيان عندنا ربحي سماون وتناني قبايتنا وتروح من بعيد. ذاكي ثورا كيني غاس زيت وزمور وتاراكات اكني رقيسني نفصو فنجايني الكازوز. voilà استكشم موكا كي قلت تارا شغل سيما تستاركم سيما تكتم الزيت وتوغي تيقاق la pâte ني متسويم كان توغي تيقاق تزمر مكا تسيحهم سولولو دينا تحبسم mais ماشي ذا نارو كتستاركم ذا شاري كتشاريم. حبيباتو هنايا حبيباتي هنايا ماشي نعجنوها شغل نمزقوها نقولو نكون بالقبايلية اتنشارك donc بالعربية نمزقوها. voilà ومن بعد كي من بعد نكوروها مليح كيما كي تشوفوها ولات طريه ولا ملساء نحبسو هكذا. لازم يكون القوام تاعها هكذا، ما تكونش قاصحه بزاف وما تكونش طريه. تحبسو هنايا الزيت وبعد نقطعوها نتوما على حسب الكيله شحال درتو. بعد نقطعوها، انا خرجوا لي 3. لكن ذاكي ثورة فغتي ثلاثة قريصين كنوي على حسب بوشحال يثرب كل يوم دعنا على حسب تفرح تنول ما تسمغرم نا تسمشطحم صافي مكيدني هكا ريغ على حسب تفرح ثينو خاطر او مقروط ومشطوح. صافي ذاك كمية وكل غا تقاعدة سيتينا تجا غادر تشطح سيما غاشايغ الفورينو سعادة و هذا تفرح ثينو ادحمو سينا تكون الصيغة تقوا يوث يوث ذاكي ما كحتوايم وسان تغراين نفكاون تشورد في اللي كوزيتي دي دقيقة. voilà donc خدمة غا حبسة parce que كاين déjà توحشة تيزيزوا سمية قصد تقعد صافي خدمة غا حبسة غا ما كتوايم ذاكيا. هنايا حبيباتي دخلوا عليا ضياف على غفلة ما مستنيتهمش كاع. donc تعمرت عليا الكوزينة بوسمو بالنحل. donc تقول راني نطيب في المقروط ولا في كاش حاجة فيها السكر، والله العظيم في دقيقة. donc نخدم ونحبس، mais tellement راهم حنان ما يلسعوش. donc كنت نخدم نستناهم يروحوا بعد من يديا وبعد نكمل شغلي normal. ان شاء الله يا ربي فيها الخير، خاطرش النحل حاجة مليحة. ان شاء الله فيها الخير ونربح عليها انايا وانتم كامل المؤمنين ان شاء الله. donc كيميا ذاكي غرومينو تيطالي ذاكي كل يوم تيسير خم كيبغا، خاطر لو قاعد تحمينا غروم زوران، لو قاعد يحمينا غروم رقيقا. هذا ما كي تقار كولا كلات la base تاع غارون سينا خمث كنيوني هو voilà. يانا ما تجمد يستافو يانا ثفام كل les étapes ويث le résultat اللي السفلى يعني شققارية كسيارية. c'est pour ça ونتقرا كمية تبعت les étapes ديال سي تزوالة غا متاكالا، خاطر نيت chaque étape سالمانة، chaque étape تسا الفايدة مقرن. حبيباتي شوفوا النتيجة، شوفوها شحال ملساء وما تشققتش كامل. هذا هو النتيجة. انا نرقاها شوية ماشي بزاف. donc كيما راكم تشوفوا الطاجين راهو حامي، نحطها. شوفوا الطريقة كيفاش نرفدها، راني مديت لكم كلش من الالف للياء، donc بالتفصيل الممل. donc درك نديها الفرن السعادة، فرن السعادة مشعول من الفوق ومن تحت، بصح ماشي بالنار قوية، لازم تكون نار متوسطة باش هكذا تطيب لكم مليحة شابة. ومن بعد كي تشوفوها طابت شوية من تحت قلبوها، خاطرش كي تقلبوها يطراسيو هذوك الخيوط وتجي في المنظر تاعها شابة. هم كي وندير على ال four واش تشاي راه مليح شايث السفلى سودا سيسينا متسالم كان ثوايا متسوغد شي طاح سودا تيثت وكنا وانت طراسينا كالي طرياكي ودفاغ الشباح مامي ثموغيا. وبعد سيسينا غدا ونديني غدا يوث الحاجة. ما إلا كي تسمع فرن سعادة خمسوك les étapes كي تخدم يخدم كولا، mais بصح سبتت دوك فرح normal وندفع فرن normal وندفع اشكيت. تاني هي الكسرينو غامشي دفاغ تفغد ما شاء الله ويث تسقربا تفغد مزيت داخل و même temps بسا و même temps تقرميش داخل تيقق تفهم دارك تغيضك les gâteaux. حبيباتي هاي لك الكسرة تاعي كيفاش خرجت، خرجت روعة، خرجت النتيجة كما يقولوا ولا أروع، هايلة هايلة. donc ننصحكم تتبعوا الخطوات خطوة بخطوة باش تنجح لكم. إلا ما عندكمش فرن السعادة ماشي مشكل، تخرج لكم، خاطرش ما كانش خلاف بزاف ما بين هذه والاخرى، بصح في السرعة برك، هذه طيب بسرعة والاخرى تبطى شوية، هذا ما كان. sinon البنة كيف كيف. donc تقدروا طيبوها فرن normal. هاي ليك النتيجة، خرجت كما يقولوا بنة عالمية. donc ننصحكم تجربوها، تبعوا برك الخطوات من الالف للياء وانتم تنجح لكم ان شاء الله. نقول لكم شهيتكم في الجنة وخليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله، الى اللقاء. donc هذا les résultats الكسرينو في ديفا دي فرن السعادة ريسكيرت mais parce que jamais jamais سيرت كي يصوني دي بوخي كلا لي غاسيتي تسبا دي فرن السعادة كندفع فوت finalement résultat ينس اش كيت تقرمش اتشضيس الجواز اتشضيس الشربة اتشضيس كلش même تسويس القهوة شوية la confiture دفاغ الله الله. اش هذا ونينا شي كون ديال الجنة كريدي ذا وندير كون ديال امان دي ثلويث سميتو سقار على فيديو دي هدو ان شاء الله. مي حنين، bye bye.